واش تسميهم هادو، بني هند العمر ولا شنو؟ Tellement modifié والله ما شفت كيفاش كان. هذا هو patinoire يا خاوتي، هاي لك راك تشوفوا حالته. لكم التعليق دوكا. السلام عليكم.